الاخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الاخوان اليوم كنتواجدوا في السوق ديال كاسابرطه لمدينه طنجه اللي لا غنى على التعريف. السوق ديال الطيور والحمام والملتزمات ديال الحيوانات كامله بدون استثناء. المهم الخوت هذا هو السوق ديال الطيور ديال الحمام والملتزمات ديال الطيور والحمام. المهم الاخوان دابا غادي نعمل لكم ان شاء الله واحد الجوله لهذا السوق ديال الطيور ديال الحمام ديال كل شيء، اي معلومه نوري لكم كما هي. اخوان تبارك الله هادو هما الدراري ديالنا راهما فيهم هادي في السوق تبارك الله. هذا راه محمد سعيد، هذا راه الدري ديالنا القصري اللهم بارك لا غني على التعريف. هذاك راهو فين وراه زهير. المهم الاخوان هذا هو السوق مدينه طنجه، السوق ديال كاسابرطه اللي لا غالي على التعريف. المهم الاخوان اي معلومه غادي نوريو لكم في السوق كما هي. المهم تحياتي للخوت كاملين بدون استثناء. المهم الاخوان هذا هو الفيديو ديال السوق ديال كاسابرطه اللي غنوريوها لكم دابا. اخوان كاين اللهم بارك شي حاجه ديال لي جانسي باراب اللهم بارك، اللهم بارك الاخوان. المهم الاثمنه ديالهم العاديه مبغوله عاملين 150 درهم، وكاينه شي حاجه بلاتينو عين حمراء 250 درهم الاخوان. كاينه كوبله هنايا والذكر فرادي اللهم بارك. المهم الاخوان هذه تبارك الله شي حاجه راه في المستوى اللهم بارك. كاين واحد النانته فراديه هنا 150 درهم الاخوان. هاي احنا الاخوان اللهم بارك. كاين شي حاجه هنا ديال بيروس 50 درهم اللهم بارك. شي بياسات هنا ديال بيروس اخوان اللهم بارك. كاين شي حاجه هنايا ديال فروخه ديال الكانر الثمن ديالهم 100 درهم اللهم بارك. شي حاجه ديال الاورانج هادو راهي فروخه. كاين هنا شي بياسات اللهم بارك 120 درهم. مرة الاثمنه جد مناسبه الاخوان اللي بغاهم. هادو راه ديالي اللي بغاهم يتصل بيا مرحبا. كاين واحد الذكر ديال المقنين هنايا، ها فين هو الذكر ديال المقنين 250 درهم. احنا الخوت اللهم بارك غادي نبداو ان شاء الله مع الاخ كازاوي. المهم تبارك الله شي حاجه ديال الكانر في المستوى. الاثمنه شحال عامله هذا الكانر؟ 170 ولا 130. ثم كتسمعوا الاخوه اللهم بارك. باقي فراخ ياك؟ لا واجدين. المهم هادو الاخوان راه هما واجدين اللهم بارك. الثمن ديالهم بياض 170 والعادي 130 درهم. ثم كتسمعوا الخوت اللهم بارك. وهذا العام هذا ماشي كبارين يا هذا العام هذا ديال شهر 12. شهر 12 هادو الاخوان. المهم اللي بغاهم النمره الاخ ديالنا دابا غادي ندوزوها ان شاء الله. المهم كاين الاخوان شي حاجه الاقفاز هما فين هما. شحال من الاقفاز هادو؟ 170 درهم. هادو اللهم بارك 170 درهم الاخوان. ثم كتشوفوهم هادو صغارين 4 الوكالات بحق كيجيوهم ممتازين. هذا كيجيوهم باب 4 بيبان كيجيوهم باب 2 3 لا 6 بيبان كيجيوهم 6 بيبان. هذا 3 1 2 3 3 من هاد التيجان. تمرة الثمن فيهم شي كاين شي واحد المفاهمه في هذا القفوز 160 درهم اللهم بارك. كاين اللهم بارك شي حاجه ديال بيروس عاوتاني. شحال الثمن ديال بيروس؟ الثمن ديال بيروس 60 درهم اللهم بارك. كاينه مخلطين تبارك الله. كاين شي فروخات تما ديال الريمبو المهم مخلطين الثمن 60 درهم وتقدر يتفاهم معكم. المهم اخوان النمره ديال الاخ ديالنا عبد العالي ها هي فين هي. خاي عبد العالي قول لي النمره ديالك. 97 84 01 06. المهم هذه هي النمره ديال الاخ كازاوي يعني عبد العالي اللي كيجي من كازا وكيدعمنا هنا في السوق وكذا. المهم هذا راه هو الدري صاحبنا عاوتاني هذا الثمن. المهم الاخوان غادي ندوزوكم هذا جوج ديال سبانجل اللهم بارك. 4 هنا ديال سبانجل. شحال عامله هاد سبانجل؟ 100 درهم 100 درهم 100 درهم الواحد تبارك الله. وكاينه واحد الكوبله هي فين هي ديال راس الريمبو. شحال عامله هاد الكوبله؟ 400 درهم 400 درهم اللهم بارك. هانتوما الخوت يبغى هاد الكوبله هادي اللهم بارك 400 درهم. قول لي النمره ديالك. قول لي النمره ديالك. 06 31 74 70 03. المهم الاخوان هذه هي النمره هذا الاخ عبد العالي. المهم راه نتوما شفتوا هذو الاقفاز ديالهم وهادو الطيور ديالهم اللهم بارك. هانتوما شوفوا الاخوان هذه راه السلعه ديالهم الدري ديال كازا. تحياتي للدري ديال كازا كاملين بدون استثناء. المهم تحيه كبيره بزاف الدري ديال كازا. وتحيه خويا العبد الطيف. ديروا لي جيم بارطاج ان شاء الله وفيت ابونا ومعاه عاونوه الله يجازيكم بخير. المهم كان هذا هو الفيديو الاخوان مع الاخ كازاوي. هادو يعني جداد ديال براهما
الاخ حمزه. حمزه شحال الثمن اخي حمزه هاد البراهمه؟ خاوه فارغه الدراري ديالنا 700 درهم. 700 درهم كوبله كارونا انت. احنا الخوت اللهم بارك شي حاجه هنا ديال الدراهمه. المهم الاثمنه ديالهم 700 درهم كوبله اللهم بارك. المهم الاخوان هادو براهما اللهم بارك شي حاجه راه في المستوى باقي فروخه ياك اخي حمزه. هادو راه باقيين فروخه راه باقيين تبارك الله ميات كلشي. المهم كاين البيطاس ديالهم بلاتي نوري لكم البيطاس ديالهم. كاينوا البيطاس ديالهم حمزه هما تبارك الله اللهم هما الاخوان البيطاس ديالهم. الناس اللي كيبغيو البيطاس يحطموا وداك الشيء. شحال ثمن البيطاس ديالهم اخي؟ بيطاس 10 دراهم بارك. بيطاس 10 درهم الاخوان تبارك الله. راه الثمن جد مناسب. راه كانوا كيتباعوا 25 درهم البيطاس ديالهم. المهم اللي بغى شي حاجه مرحبا. المهم هانتوما كتشوفوا اللهم بارك براهما. اخي حمزه قول لي النمره ديالك. عطينا النمره ديالك اخي حمزه. 04 07 97 عوده بثقاله عوده بثقاله. 04 07 97. المهم هذه هي النمره الاخ حمزه. والاخ حمزه معنا ديما في السوق. والطويره تبارك الله عاوتاني شي حاجه الطيور ديالو عاوتاني هنايا. كاين هاد الكانر شحال من هاد الكانر؟ هاد الكانر 100 درهم بياسه. 100 درهم اللهم بارك. هادو راه مدريسين عنده 100 درهم بياسه اللهم بارك. واكلين افانتيه يا افانتيه. وما دود مره اخرين قلتي اللهم بارك. اللونغانو. اللونغانو شحال عامل هذاك اللونغانو؟ 50 درهم. 60 درهم. كاين الاخوان تبارك الله بيروس. الثمن ديالهم شحال هاد بيروس؟ 60 درهم. 60 درهم. اليوم الشرق الاخوان راه الدراري ضروري كيغطيو شويه ديال الطيور. الشرقي تبارك الله هادو راه الثمن ديالهم 60 درهم. والنمره راه سمعتوا هاد الاخ حمزه. كاين اللهم بارك شي حاجه ديال بيروس هنا الاخوان. الثمن ديالهم 60 درهم. الطاق ديالنا 60 درهم. ما فين اللهم بارك. واحد كيوا اللهم بارك الاخ مروان عاوتاني. هذا عاد شرا بوراني دا ادريس. شحال ديتي هذا اخي مروان؟ شحال ديتي؟ هذيك عزيه بثلاث دقائق. واحد كار تبارك الله في مستوى. الثمن ديالو 350 درهم. عاد ماشي دريسي. دريسي شويه ولا؟ دريسي يا مدريسي تبارك الله الاخوان. هو اللهم بارك راه ما كيعطى ما والو. ما كتشوفوا ندخلوا معكم شويه ديال المخانن. احنا اللهم بارك. احنا الخطله. احنا الخط اللهم بارك. شحال عامل هذا المخانن اخي عمر؟ كاينه 350 كاينه 400 كاينه 500. واخا دابا بحال مثال هذا في قفز بياطا وفين هو 350. هذاك الجناح ديالو مهروس ولكن كيدوي. الا ما دواشيش تجي دي فلوس. يا هذا الاخوه راه سمعتوا الجناح ديالو راه طايح. عنده واحد شويه مشكل العطف في الجناح. ولكن هيدا كيقول فيها 350 درهم. شني كلام عنده كلام في المستوى. قال لك شي كلام مزيون. لا يحفظ به فروخه ولا غادي يقدر واقيلا ما يبيساريش والو. واخا وهذا اللي في هذا القفز هذا اللي في القفز اللي حداه 400. كاين هذا 400 درهم الاخوان تبارك الله. اللهم بارك. هذاك عاوتاني كلام عاوتاني كيتكلم اللهم بارك. كاين هذا شحال عامل هذا؟ هذاك 500. هذا 500 درهم الاخوان اللهم بارك. احنا الخط 500 درهم. اللهم بارك. 500 درهم. هذا 300 درهم الاخوان. ثمر الاثمنه جد مناسبه هذه. المهم راه الكلام كيتكلموا اللهم بارك. 250 درهم. هذا كاين 250 درهم. شحال ضرب في القفز هذا؟ هذا 6 شهور. هذا ضرب 6 شهور الاخوان. راه الاثمنه فيه الاثمنه راه مزيانه ما كتشوفوا. هو المهم ما هادو لا هادو راه تبارك الله ضربين في القفز وكيدويو تبارك الله. كيدويو هنا راه عنده هذا قفز خاوي الاخوان. ما صور ماشي صافي ان شاء الله. وما بارك. كاين والد ايوب يا المهم الاخوان هذا هو تبارك الله. مقانا راه الدراري ديالنا سالا. وخي عمر هذا مقانا قول النمره ديالك اخاوه. 06 67 33 37 14. مدينه القاسم سابق. مدينه قصر كبر الدراري. المهم تحياتي ليلهم. احنا الاخوان عاوتاني هذا الاخ ديالنا جمال ما كايناش اليوم. حق كاينه الدري ديالو هو فين والله ما بارك. المهم الاخوان هادو منتوجات عاوتاني راهما موجودين. اللي بغيتو عاوتاني كاينه الاثمنه راه جد مناسبه. اللي بغى شي حاجه عاوتاني المهم بحال نسقسيوكم مثال. بداوكم مطليطه مزيونه ديال بيروس 20 درهم فيها كيلو. يا كيلو. هادو اللي تحت منهم كاملين واقيلا كيلو. يا
هادو التخليطات 20 درهم الاخوه اللهم بارك. كاين هادو الصغارين، هادو شحال الصغارين؟ 10 دراهم تما اللهم بارك، راه موجودين. بحال هادو شحال دايرين هادو؟ 15 درهم. هادو 15 درهم الاخوان هما اللهم بارك. المهم كاينه منتوجات بزاف اللي جينا نعملوا في فيديو 20 جينا نعملوا في فيديو صراحه بزاف تبارك الله. كاين ما يتشاف هنا الاخوان، كاين هنا الوكالات، كاين هنا الشرابات، كاين هنايا بيبيروس، كاين هنا التخالط اللهم بارك عاوتاني ديال بيروس، كاين هنايا كريت، كاين هنايا باطي. المهم كاين الاخوان تبارك الله ما يتشاف. المهم عاوتاني النمره ديال قول لي النمره ديالك. 06 26 75 66 74. المهم الاخوان اي حاجه بغيتوها راه الاثمنه جد مناسبه. شحال عاملين ديك هادو 70 هادوك ديال كالوب 76 يا هذاك 70 درهم الاخوان. الفوقاني هذاك فوقانيين 60 درهم. المهم اللي بغى شي حاجه مرحبا، الاثمنه راه جد مناسبه. بغى شي كوموند عاوتاني الاثمنه راه جد مناسبه. المهم الاخوان وكاينه شي حاجه الوكالات هادو شحال عاملين هادو كوبلين؟ هادو 40 درهم. هادو 40 درهم الاخوان اللي بغاهم عاوتاني الثمن ديالهم راه مناسب. 25 الصغارين هادو 25 درهم. هما الاخوان تبارك الله راه كلشي موجود. اثمنه خونا حنا اللهم بارك مع الاخ اسامه تبارك الله عنده شي بياسات في المستوى. واش غنقول لكم الاخوان فيما مشيتو تبارك الله في طنجه وخارج طنجه في جميع البلايص كيحضر طيور اللهم بارك. اي اسامه شحال عاملين هاد الطيور اخاك؟ بيروس هادو العادي شحال عامل؟ بيروز عادي كاين 50 60 درهم في الصغير 50 يا وشي حاجه شي طفرات مزيونين بحال سبانكال بحال 150 درهم 150 درهم الريمبو يا الريمبو عاوتاني كل حاجه والثمن ديالها. عموما الاخوان كاينه تبارك الله ميتشاف هنا. والاثمنه نتوما سمعتم كتبدا من 50 درهم وانتم طالعين حتى 150 درهم 200 درهم فهمتي. ممكن شي كوبلات هنا تبارك الله شي حاجه مزيانه. لا طاح شي الكرت ديال كاكاريكي راه عرف اليوم ام الصباح خايله طاح فيها شي واحد اخي شي مسلم هيدا فهاد كاكاري كاش من كولور اللي كنت صورت مره اخرى. اوه باقي عندي الفيديو ديالو دابا نسردو ونشوف. المهم الاخوان هذه هي الجوله في السوق ديال حميد جاك اللهم بارك. شي حاجه ديال المقانين ديال الخلا اللهم بارك. حنايا الخوت اللهم بارك. شحال الثمن ديال الكره؟ كنتينا 10 دراهم 10 درهم الكره ديال المقنين. لا واش الثمن ديال المعقول هذا؟ الثمن ديال ولا انت ب 10 دراهم والكاف ب 20 درهم تبارك الله. ولكن كيبانوا لي هنا ان انت تباقي ان انت تباقين هنا كيبانوا لي. لا ان انت تبارك الله. لا كاين شي تكيور تما بلاتي الله يرضى عليك بلاتي. انا نوريك الدكا فين هو وانا ما ماليش عليها كنسقسي. ها هو فين ها هو شوف يا هذاك التكيور هذا ايوا شحال الثمن ديالو هذاك؟ هذاك الثمن ديالو ليدير ما بغيتش. هانتوما سمعتوا الخوت الثمن ديالهم الكره 50 درهم من 10 دراهم. هذا الحداد سير ها واحد جوج الحداد اللهم بارك. شحال الثمن ديالهم هذا الحداد؟ ولا بيروس عاود 20 درهم. الحداد شحال هذا الحداد هذا؟ 50 درهم يا للسوق ديالك حنايا لك 40 درهم. سمعتوا الاخوان. المهم الثمن ديالهم لينا حنايا قال لك 40 درهم. خلي الله الثمن بنادم هيدا 50 درهم. ممكن بيروس اللهم بارك. حنايا الخوت شحال هاد الفروخه؟ 20 درهم اللهم بارك. 30 درهم للسوق. هانتوما الاخوان 20 درهم اللهم بارك بيروس اللهم بارك. واش بصح 20 درهم هذا الثمن ديالو؟ 20 درهم بيروس. شحال الثمن ديالو؟ شحال الثمن؟ 30 درهم. المهم الاخوان الثمن ديالهم راه 30 درهم. الثمن ديال بيروس 30 درهم اللهم بارك. اللي بغى شي حاجه مرحبا الدراري ديالنا هادو في السوق ديما معنا السوق ديال كاسابارطه لمدينه طنجه. المهم النمره الاخ حامد 06 0 زيد 7 5 70 764. المهم هذه هي النمره الاخوان هذه هي النمره حميد جاك اللهم بارك. المهم دائما اللي بغيتو شي حاجه ديال المقنين اثمنه راه جد مناسبه. المهم اللي بغى شي حاجه مرحبا. ولكن هذو الاخوان راه واحد كاماتشو تا هو شحال عامل كاماتشو؟ هو 50 درهم تا هو 50 درهم اللهم بارك. والاثمنه راه نتوما كتعرفوا الاثمنه راه مضخمات. المهم شي نادو دار الصيداد نيوما وقيله يا الصيداد نيوما ولا البارح؟ البارح هذه الصيداد البارحه الاخوان. اللي بغى شي حاجه يتصل الاخ دائما عنده تبارك الله مقانن. ديال بيروس شحال عاملين مضروك بيروس؟ كل حاجه الثمن ديالها. هذا الالبينو شحال عاملين؟ 100 درهم. مولاتينوس تبارك الله 100 درهم. والعاديين؟ هذه
كاين اللي واجد 70 اللي فرق 60. ثم سمعتوا الاخوان اللي واجد 70 وبفرخ 60. المهم الاخوان اللي كيكون دابا بحال هذا راه فرخ تبارك الله، وفين وراه فرخ 60 درهم. وكاينه عاديا عاملين الثمن ديالهم بحال واجد، بحال هذا راه واجد 70 درهم. المهم الخوت هذا راه الاثمنه تبانكل تما راه واخا 70 درهم راه كاين شويه الطفرات فيهم. وكاينه تبارك الله شي حاجه هادو لينا شحال هاد التحتانيين مره؟ هذوك 70 درهم 6 لا التحتانيين مره 70 درهم هما فيهم الاخوان. المهم اللي بغى شي حاجه مرحبا، الاثمنه راه جد مناسبه. المهم الاخوان كاين تبارك الله شي حاجه ديال الكامار 150 درهم اللهم بارك. الاثمنه راه الاثمنه فيهم عاوتاني المهم مناسبه الاخوان. اللي بغى شي حاجه اللهم بارك الاثمنه جد مناسبه. اقفز شحال عاملين ديك اقفز اخاي؟ سيباراسيون 200 درهم. كاينه سيباراسيون اللهم بارك ديال الشنوه عاملين 200 درهم. ديال الشنوه 200 درهم. قول لي النمره ديالك ابو قول لي عبد القادر، قول لي النمره 06 01 09 34 40. المهم الاخوان كاينه تبارك الله شي حاجه ديال المنتوجات هنايا عاوتاني ديال بيبيروس الشرابات. كاين تبارك الله عاوتاني شي حاجه ديال التخالط. كاين تبارك الله كلشي موجود الاخوان. المهم الاثمنه كما كنوعدكم ديما الاثمنه جد مناسبه في السوق ديال كاسابارطه لمدينه طنجه. المهم الاخوان جالسين معكم عن مباشر، اي معلومه كنوريو لكم اخوان. حنا اللهم بارك مع الاخ اسامه تبارك الله عنده شي بياسات في المستوى. واش غنقول لكم الاخوان فيما مشيتو تبارك الله في طنجه وخارج طنجه في جميع البلايص كيحضر طيور اللهم بارك. اي اسامه شحال عامل هاد الطيور اخاك؟ بيروس هادو العادي شحال عامل؟ بيروج عادي كاين 50 60 درهم صغير 50. وشي حاجه شي طفرات مزيونين بحال سبانكال بحال 150 درهم 150 درهم الريمبو يا الريمبو عاوتاني كل حاجه والثمن ديالها. عموما الاخوان كاينه تبارك الله ميتشاف هنا. والاثمنه نتوما سمعتم كتبدا ب 50 درهم وانتم طالعين حتى 150 درهم 200 درهم فهمتي. المهم كاين شي كوبلات هنا تبارك الله شي حاجه مزيانه. لا طاح شي الكارت ديال كاكاريكي راه عرف اليوم نيوما الصباح خايله طاح فيها شي واحد اخي شي مسلم هيدا فهاد كاكاري كاش من كولور اللي كنت صورت مره اخرى. باقي عندي الفيديو ديالو دابا نسردو ونشوف. المهم الاخوان هذه هي الجوله في السوق ديال كاسابارطه تبارك الله راه الطيور موجودين. الاثمنه راه جد مناسبه لا يخليهم بوبراني راه. المهم الخوت هذا هو. كاينه هنا الزبره شحال عاملين الزبره اخي اسامه؟ شحال؟ 40 درهم اللهم بارك. ها انتم الاخوان. قول لي النمره ديالك اسامه 06 29 43 59 92. هما الاخوان هذه النمره الاخ اسامه شحال ما بغيتو الطير هو كيوجد تبارك الله الطير من طنجه وخارج طنجه كيجيو للمغرب تبارك الله على الطير. واللي بغيتو الاخوان مرحبا راه النمره ديالو راه سمعتوها وشي حاجه مرحبا. احنا الاخوان اللهم بارك تخالط الحمام راه موجودين. الاثمنه كما كنوعدكم ديما راه الاثمنه جد مناسبه. اللي بغى شي حاجه تخالط ديال الحمام كاين اللي بلا زرع كاين بالدرا كاين كذا. المهم الاثمنه راه جد مناسبه الاخوان. اللي بغى شي حاجه مرحبا. كاين الاخوان اللهم بارك كاين المنتوجات ديال الطيور والمنتوجات ديال الحمام كامله راه موجوده الاخوان. الاثمنه راه جد مناسبه. الافانتيه كاين الادويه كامله موجوده تبارك الله. المهم الاخوان اللي بغى شي حاجه مرحبا. الاثمنه كما كنوعدكم ديما الاثمنه في السوق ديال كاسابارطه الاثمنه راه مناسبه. وتحياتي للناس اللي كتكبر بالسوق وكتكسير على السوق بزاف وهكا. هذا هو كان اخر لقطه ديال السوق ديال كاسابارطه لمدينه طنجه. هانتوما كتشوفوا الخوت راه بيبان دابا غادي يتشدوا. هذا هو السوق راه هو هذا. نتوما كتاتي الخوت بارطاجيو الخوت داك بارطاجي بلا ما نبقاو نعملوها لكم باش ما نصدعوكمش في فراشكم. المهم اخوان اللي عجبو الفيديو يعمل شي جيم وشي تعليق زوين. وتحياتي للخوت كاملين. ولا عجبو شي واحد الموضوع ديالنا وفكره ديال السوق ديال مدينه طنجه بغى يبارطاجيه تحياتي لهم هذا المنبر. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وتحياتي للخوت كاملين بدون استثناء. المهم الاخوان السلام عليكم. هذه كانت هي اخر لقطه ديال السوق ديال كاسابارطه لمدينه طنجه. هانتوما كتشوفوا الاخوان هذا هو كان السوق ديال كاسابارطه لمدينه طنجه. السوق راه تالا راه ما بقى فيه والو. المهم الاخوان غادي نقدر نقول لكم هذه كانت هي اخر لقطه. وتحياتي للخوت كاملين. الخوت باش ما نبقاوش نعيوكم ديما نعملوا جيم وبارطاجيو. هاد المره هذه ما نقدروش يقولوا من بنادم يعني ما نبقاوش نعيوكم عملوا جيم بارطاجيو. ولا اللي عجبو الفيديو وبغى يشارك معنا في فيديو المهم يعمل جيم ويبارطاجي. الاخ ياسين هو معنا هو في الاوراني. المهم تحياتي لجميع الموالع كاملين. الحمد لله واخا اذا كان اليوم الشرقي والجيم راه السوق كان عامر اللهم بارك. تحياتي للخوت كاملين. الشا كطيح الله يرحمنا الله يرحمنا بالشا الاخوان وهي اللي واقفين عليها. الاسعار امين امين اخي امين امين اخي امين.